السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نشوفوا كيفاش نكونفيغيريو ان سيرفور LDAP اوبن LDAP. اول حاجه نديرها هي لانستالاسيون ديال لي بيكيج. غادي نمشي للبلاصه فين نمونطي السيت ديال لي بيكيج سيرفر. غادي ندير rpm-avh اوبن LDAP سيرفر جوج. غادي يطلب مني داك لانديبوندونس حتى هو خصنا انستاليه لي تول TL LTT واحد. من بعد غادي يعطيني الحق باش انستالي ديك السيرفر اللي مبغاتش تانستالي لنا هكا. غادي نعاود انستالي اوبن LDAP كليو. هاد كليو هادي هي اللي كتخلي بزاف ديال لي كوموند يخدموا بحال LDAP اد مثلا الا احتاجيناها وما كناش ما انستالين اوبن LDAP كليو ما غاديش تخدم لنا. غادي نعاود انستالي اوبن LDAP ديفل. يطلب مني هاد لانديبوندونس اللي خصنا انستاليوها سي اي ديفل. دابا الا عاودت انستالي هاد انستال. اول حاجه ديرها ملي تانستالي الاوبن LDAP غادي تروديماري السيرفيس اوبن LDAP ريستارت. نعاودو نروديماريو. هنا غادي يعطينا واحد ليرور بلي خصنا نكوبيو واحد الفيشي اللي كاين في OTC اوبن LDAP سميتو dbconfig.example وغادي نحطوه فين var LDAP lib LDAP وغادي نسميوه db-config بلا ما نديرو ليه .example. دابا الا عاودنا روديمارينا السيرفيس كيعطينا هنايا كتشوفوا هنا ما عطاناش ايرور كيما عطانا في الاول هنايا. من بعد غادي ندير واحد الكوموند اللي كتخلي المود باس يتجينيرا، يعني واحد المود باس ديال شكون هو اللي عنده الحق بقى يدخلنا في هاد الداتاباز ديالنا في هاد لاباز دوني ديالنا اللي هو الروت. كنديرو سلاب باس wd كنديرو مود باس ديال الادمين ديالنا ولا الروت ولا بحال المانجر اللي غادي يبقى يجيري لنا لاباز دوني ديالنا. من بعد غادي نكوبي هاد لاكلي هادي وغادي نمشي للفيشي اللي كاين في OTC اوبن LDAP slab.conf. غادي نجي هنايا هنا وغادي نكتب root pw وغادي نكولي ديك لاكلي اللي كوبيت قبيله. من بعد هنايا غادي نحدد السميه ديال الدومين ديالي. الدومين ديالي نسميه مثلا sta.com. هنا غادي نبدل هاد المانجر نحطها ادمين حسن وفي هاد dc هذا غادي نسميها sta.com. ملي تكمل هاد المرحله روديماري السيرفيس باش ياخذ بعين الاعتبار هاد الدومين اللي كتبتي ليه هنا سيرفيس LDAP ريستارت. هنايا غادي نمشي للبيرو وغادي نكري دي فيشي. وهاد لي فيشي اللي نقول لكم علاش نحتاجوهم. نحتاجو واحد الفيشي انا كنبغي نفرق كل حاجه بوحدها باش هكذا تفهموا. من بعد اللي بغى يدير فيشي واحد ماشي مشكل. غادي ندير فيشي اللي فيه السمي ديال الدومين ديالي مع الادمين ديالي وغادي ندير واحد ديال لي زوتيليزاتور user.csv و user.ldif. غادي نعاود ندير مثلا الا بغينا نكريو دي زونيتي دورغانيزاسيون ندير oyo.ldif ونقدر ندير واحد group.csv و group.ldif حتى هنا مزيان. دابا غادي نمشيو ديال الدومين. مازال ما كريتش لي اويو لي زوتيليزاتور بلاتي. غادي نساليو مع الدومين عاد ندوزو لداكشي الاخر. الدومين غادي ندخل vim domain.ldif وغادي نصاوب الدومين ديالي. اول حاجه كنديرها هي دي اندو بوين وغادي نعطيه السمي ديال الدومين. كنديرو دي سي كتساوي سميناه استيا و دي سي كتساوي كوم. هنايا اوبجيكت كلاس. هنا الا كان ابسط خطا كما بغى يكون غادي يعطيك ايرور. دي سي اوبجيكت كلاس نديرو دي سي اوبجيكت. غادي نعاودو هنايا اوبجيكت كلاس وغادي نقولوا ليه اورغانيزاسيون. هنايا نعطيو دي سي كتساوي دو بوين استا
لورغانيزاسيون اللي هي او حتى هي نيت استا. هنا دابا ساليت مع الدومين. دابا غادي نديرو ديال الادمين. بالنسبه للادمين كنديرو سي ان كتساوي ادمين كما سميناه في سلاب بون كونف، والدي سي اللي كاين في استيا واللي استيا بدورها كاينه في كوم. هنايا غنديرو ثاني اوبجيكت كلاس دو بوين غادي نسميوه اورغانيزاسيونال رول. اورغانيزاسيونال رول. هاد ار هادي كيما درتيها مينيسكول ولا ماجيسكول ماشي مشكل. من بعد نديرو سي ان دو بوين والسميه اللي درنا ليه في سلاب بون كونف اللي هي ادمين حتى لهنا مزيان. دابا غادي نزيدو هاد الدومين ديالنا ولا الادمين ديالنا غادي نزيدوه، خصنا نزيدوه في لاباز دوني باش كنزيدو بلا كوموند الداب اد تيري اكس تيري دبليو كبيره تيري دي. شكون اللي عنده الحق يزيد هو الادمين. كنديرو سي ان تساوي ادمين، كنعطيو الشمال ديال الادمين فين جا، كاين في استيا اللي كاينه ثاني في كوم. وهنا كدير تيري اف وسميه الفيشي ديالنا اللي صوبنا دابا هو دومين بوين انديف. هنا كيطلب لنا مود باس هو نديروه دابا. كما تشوفوا دابا هنايا زاد ليا الدومين والادمين. دابا الا بغيت ندير ريشيرش مثلا على لا باز دوني ديالي كامله يكفي ندير الداب سيرش تيري اكس تيري بي. كما كتشوفوا في الا بغيت نروشيرشي ما كنعطيش الادمين، يعني اي واحد ممكن يقرا حيت غا الريد الرايت اللي هي هادي اد الادمين بوحدو اللي عنده الحق يديرها. غادي نقول لي مثلا ندير ليها الروشيرش من لاغاسين نيت من استيا دي سي تساوي كوم. هنا كما كتشوفوا كيعطيني بزاف ديال لي كومونتير غنديرو ليه تيري ال ماجيسكول. هنايا هذه هي لا باز دوني ديالي فيها جوج حوايج، فيها السمي ديال الدومين وفيها الادمين حتى لهنا مزيان. دابا الا درت ls هنايا هاد الفيشي هذا ساليت معاه. غادي نجيو دابا للاويو، غادي ندير فيم اويو بوين الديف وغادي نصاوب مثلا جوج ديال لي زونيتي دورغانيزاسيون. غادي ندير دي سي دي ان عفوا دو بوين وغادي نسمي ندير لها اويو كتساوي ندير السميه ديال الاويو نسميها مثلا تري اللي كاينه في استا بوين كوم. هنايا نديرو اوبجيكت كلاس دو بوين. هنايا اورغانيزاسيونال يونيت غادي نديرو دي سي اولا او عفوا دو بوين ونعطيوها السميه. هنايا سيت لورغانيزاسيون لونيتي دورغانيزاسيون الاولى. غنعاودو وحده اخرى باش يبان مزيان هادشي. نسميها مثلا تي ام سير مثلا دي سي استا دي سي كوم. اوبجيكت كلاس دو بوين اورغانيزاسيونال يونيت اويو اللي سميتها تي ام سير. حتى لهنا ساليت مع لي زونيتي دورغانيزاسيون. كما كتشوفوا انا كندير بزاف ديال لي فيشي غير باش يبان داكشي مزيان. غادي نعاود نزيدو لي زونيتي دورغانيزاسيون في لاباز دوني ديالنا الداب اد تيري اكس تيري دبليو تيري دي ونعطيوه السميه ديال الادمين اللي عنده الحق اجوتي بوين تساوي كوم تيري اف. الفيشي هو اونيتي دورغانيزاسيون. غنطلب مثلا المود باس غنعطيوه المود باس. كما كتشوفوا هنايا هو زاد ليا لي زونيتي دورغانيزاسيون. الا عاود درت الروشيرش عليهم الداب سيرش تيري اكس تيري بي هي لاباز زعما لاباز دوني غادي نعطيه دي سي تساوي بدا لي زعما من استيا كون. غادي نقلب مثلا غير على وحده. هنا باش نقلبوا على وحده كنديروا هكا اويو كتساوي تري مثلا. هو عطاني غا تري بوحده. الا بغيت نقلب على لاباز دوني ديالي كامله يكفي انني نحيد غير هادي هو كيعطينا لاباز دوني ديالي كامله. هو الدومين والادمين ولينيتي دورغانيزاسيون تري و تي ام سير. دابا حتى هنا مزيان. غادي ندير اليس خدمت بالدومين وخدمت بالاويو مازال ليا جروب واليوزر. غادي نصاوب واحد جوج ديال لي زوتيليزاتور. غندير يوزر اد نسمي واحد عالي ونسمي واحد ميد. غندير لهم المود باس كاين عالي نعطيه مثلا مود باس
وغادي ندير المود باس تاعي الميد، نعطيه المود باس حتى لهنا مزيان. دابا الا درت كات او تي سي باس دبل في دي، هنا غادي نلقى داك لي زيتيليزاتور اللي صاوب حتى هما كاين عالي وميد. هاد الفورما هادي ما كيفهمهاش الاوبن ال داب اللي سميتها بوين سي اس في، يعني كيكون بيناتهم واحد لو سيباراتور، وبالنسبه لنا دابا هاد لو سيباراتور هو دو بوين. غادي نكوبي هاد جوج ديال لي ليني وغادي نكوليهم، ندير فيم يوزر بوين سي اس في اللي ما كيفهمش الاوبن ال داب، غادي نديرو كولي. هنا غادي نحتاج واحد السكريبت، هاد السكريبت هذا فين كاين في يو اس ار شار اوبن ال داب. هنا ميغراسيون ميغريت، كاينين جوج ديال لي تيب ديال غندير اليس، كاينين جوج ديال لي سكريبت هنايا. كاين السكريبت الاول اللي متعلق كيدير غا كيكونفيرتي بالنسبه لي زوتيليزاتور، وكاين ديال لي جروب. الا بغيتي ديال لي زوتيليزاتور كدير باس دبل في دي بوين بي ال وكتعطيه الفيشي اللي بالفورما بوين سي اس في، وكتقول ليه حولها ليا بوين انديف، وخصك تعطيه لا سورتي ديالو. لا سورتي ديالنا بالنسبه لنا دابا هو يوزر بوين الديف، غادي نعطيه يوزر بوين الديف. دابا الا درت كات يوزر بوين الديف غادي نلقى الفورما بوين الديف. خصني نموديفي في هاد يوزر بوين الديف حيت كاين شي حوايج بحال دابا هنايا هاد الاويو ما عندناش بيبل. غادي نديرو مثلا نديرو هنا اس تي كما درنا بالنسبه للدومين ديالنا، وات بيبل مثلا نديرو عالي، نديرو في لونيتي دورغانيزاسيون 3، وبالنسبه للميد نديروه مثلا في تي ام سي. ضروري خصنا نبدلو حتى في السميه ديال الدومين اس تي حتى لهنا مزيان. دابا بقى لنا غير ناجوتيو لي زوتيليزاتور لا باز دوني ديالنا. لا كوموند باش كناجوتيو هي ال داب اد تيري اكس تيري دبليو تيري دي، كنعطيوه السميه ديال اللي عنده الحق اجوتي اللي هو الادمين، ونعطيوه السميه ديال الفيشي. ديما يعني هنايا الا لاحظتوا واحد الحاجه تلقاو ديما بوين الديف بالنسبه لتيري اف، اي حاجه تلقاها بوين الديف. الا جربنا عطيناه بوين سي اس في ما غاديش يبغي يدوز الديف. غادي يطلبنا ثاني المود باس، نعطيوه المود باس. ها كما كتشوفوا زاد لنا عالي وزاد لنا ميد. الا بغيت نقلب ثاني ال داب سيرش تيري اكس تيري بي ديال لا باز دوني، غادي نقلب نيت من الفوق اس تي دي سي كوم، وغادي نقلب مثلا على عالي. غندير الاو اي دي كيساوي عالي تيري ال باش يحيد لنا دوك لي كومونتير. كما كتشوفوا عندي هو عالي عطاني غا عالي بوحدو، وعنده هنايا الاو فاش كينتمي هي 3. الا بغيت نقلب ثاني على لاباز دوني ديالي كامله يكفيني انني ندير بحال هكا. هو راه هادشي طويل غا ما بينش، هو ميدو عالي ولا زيتوني دورغانيزاسيون حتى لهنا مزيان. دابا شنو استعملت يوزر بوين سي اس في ويوزر بوين ال ديف والاويو درناها والدومين، بقى لي الجروب. غادي نكري واحد الجروب، نديرو جروب غادي نسميه مثلا جروب تيري هكا جروب 1، نديرو جوج مثلا باش يبان لنا المثال. غادي نديرو كات او تي سي نمشيو للبلاصه فاش كيستوكاو لي جروب ديالنا اللي هي او تي سي جروب. غادي نلقاو جروب 1 وجروب 2. غادي نكوبيو هاد جوج ديال لي ليني وغادي نديرو اليس وغادي نكوليوه في هاد جروب سي اس في. غادي نديرو فيم جروب بوين سي اس في وغادي نكوليو كما قلنا هاد جوج ديال لي ليني. من بعد حتى هادو خصنا نحولوهم لبوين ال ديف، ولا سوقتها تكون هي جروب بوين ال ديف. شتو دابا راه تلقاه خاوي. غادي نمشيو ثاني لداك السكريبت اللي درنا قبيله يوزر شير اوبن ال داب ميغريت. هنايا غادي دير جروب بوين بي ال، تعطيه لونطري ديالنا الاولى اللي هي بوين سي اس في، مولا تعطيه لا سورتي اللي هي بوين ال ديف. الا درنا كات جروب بوين ال ديف غنلقاوه عامر، ولكن خصنا نبدلو السميه ديال الدومين بالنسبه لهنا حيت ما عندناش هذا الدومين. هذا نديرو الدومين اللي درنا حنا جروب بوين ال ديف. غادي نجيو لهنايا مثلا نخليهم ما نديروش لي جروب في لي زونيتي دورغانيزاسيون، نخليهم هكا بوحدهم. نبدلو غا السميه ديال الدومين نديرو هنا اس تي ونديرو هنا
نحيدو كما قلنا لي زونيتي دورغانيزاسيون. حتى هنا ثاني مزيان. دابا خصنا نزيدو ثاني الفيشي اللي متعلق بلي جروب نزيدوه في لاباز دوني ديالنا. باش نزيدو كيف العاده ثاني نديرو تيري اكس تيري دبليو تيري دو كبيره، السميه ديال اللي خصو يزيد ليه هو الادمين دي سي اس تي ا دي سي كوم تيري اف الفيشي اللي هو بوين ال ديف. غنعطيوه ثاني المود باس. هو زاد ليا لي جروب. الا بغيت ثاني نقلب عليهم ال داب سيرش تيري اكس تيري بي ونعطيه لا غاسين مني بغيت يبدا ليا لا ريشيرش ديالي اللي هي من اس تي ا دي سي كوم، ونعطيه نحيد ندير ليه مثلا هكا باش يحيد لي كومونتير. يعني كما كتشوفوا اخر حاجه زدتها هي لي جروب. عندي هنايا جروب 1 و جروب 2. يعني حتى لهنا درنا غا سميتها عمرنا لوغومبليساج ديال لا باز دوني ديالنا. غادي نكتفيو بهذا القدر هذا، وغادي نخلي جوج ثاني ان شاء الله اللي غادي ندير فيه سميتو غادي نموديفي في السميه. ماشي انا قلبت على هالي سي ان اي دي كيساوي عالي. كيفاش نشوفوا في المره الجايه ان شاء الله كيفاش نبدلوا السميه ديال عالي، كيفاش نبدلوا الاي اي دي سي ان، كيفاش ناكسيديو مثلا من واحد الكليون فيغ السيرفر ديالنا. المهم غادي نشوفوا هادشي هذا كامل ان شاء الله.